التقاليد احنا نتاعنا، شوف عندك à part les plats هذوك تاع جيجل اللي معروفين، السكسو كحل بال daurade، الدويده بالقديد، عندنا الحوت، هي الشخشوخه، عندنا تريده. التريده، عندنا bien sûr حلوة الترك تاع في رمضان ما تخطيش. رمضان احنا نديروا الشربه، الفريك، ناكلوا les boulettes تاع السردين، الحوت، نزوروا سيدي حمد مكران، نصلي ونذكروا ربي، نعبدوا، هذا هو. حنا نديروا هذا الشربه بالفريك، نديروا الشربه بال vermicelle، ونديروا حاجة ثانية، الطاجين الحوت، طاجين السفيريه، وهذه الحاجات هذو ما يختلفوش. Audio Jungle. Audio Jungle. جيجل نيوز تتمنى لكم رمضان كريم.